تخيل معايا نهار ال coulage ديال ال dalle، كلشي غادي مزيان حتى كتسمع طق وكتحس الارض كتهبط تحت رجليك. علاش كيوقع هاد ال plan؟ حيت ال coffrage ربما ضعيف، ولا les étais ما مصايبينش مزيان، ولا تحيدو بكري. والبيطون في الاول خاصك تعرف راه ثقيل وكيجري وكيدفع بقوة من la pompe، يعني غير نقطة ضعف صغيرة كتولي نقطة كسر، ومن تما كيبدا الانهيار. باش تفادى هاد الكارثة خاصك واحد ال plan ديال l'étaiement واضح ومحسوب. خاص ال coulage يتم بالتدريج في bandes ولا شرائط، ماشي كلشي في بلاصة وحده، وما خاصش يتجمع الناس في السطح ديال ال dalle، وديما المراقبة ديال les entretoises والربط ديال ال coffrage، وخاص هاد ال check-list تكون قبل ال coulage. ولا لا قدر الله من الخطر خاص تكون l'harnais de sécurité، حزام الامان كاين، ومن تحت خاصها تكون واحد la zone ممنوعة بتاتا من الناس يدوزو تحتها. وانتم قولوا لي واش عمر وقع لكم شي مشكل في ال coulage، وشاركوا معنا هذه التجربة في ال commentaire.